الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. إخواني المشاهدين عبر ربوع الوطن، أردناها اليوم وقفة تضامنية مع الأخ والسيد صديقي بن يطو القاطن بحي بوعافية ببلدية حسي بعبع بولاية الجلفة. وقفة تضامنية نناشد من خلالها الخيرين والمحسنين، نناشد من خلالها كل فاعل خير بتقديم مساعدة لهذا الشخص الذي يعاني وأصبحت يومياته كلها معاناة بعد أن تعرض إلى حادث مرور مؤلم أدى إلى إصابته بالإعاقة. وللأسف السيد بن يطو صديقي اليوم يطلب المساعدة من أجل إجراء عملية في الخارج، وقيمة هذه العملية حوالي 500 مليون سنتيم. هذه العملية جاءت بعد محاولات لم يكتب لها النجاح في مستشفيات الجزائر، من بينها مستشفى الدويرة للعظام والطب والمركز الطبي للتأهيل الحركي بسطوالي. وأصبح إلزاميا على هذا الشخص أن يعالج في الخارج. وبعد اتصال طبيبه بالمركز القومي للبحوث بمصر حددوا له هذا المبلغ، والعملية في 3 تدخلات جراحية متتالية وفيها أمل كبير من النجاح، وكونه بطال ودخله محدود فإن هذا المبلغ أصبح من العسير جدا توفيره أو جمعه. وعلى هذا الأساس نناشد أصحاب القلوب الطيبة، نناشد أناس الطيبين، نناشد كل فاعل خير أن يقدم المساعدة لهذا الشخص، لأن هذا الشخص قد عانى لفترة طويلة مدتها 16 سنة، وبعد ظهور هذا الأمل ونجاح عمليات كثيرة في ولايات الوطن، وهذه العملية تعرف بزرع الخلايا الجذعية في العمود الفقري، تؤدي إلى إعادة تأهيل الرجلين وتحركهما. يعني احنا نطالب من الشعب الجزائري الذي أبهرنا حقيقة بتضامنه مع المرضى، نطالبوا الناس اللي فتح عليها ربي، نطالبوا أي واحد عنده زكاة، نطالبوا لجوار، نطالبوا رؤساء النوادي، نطالبوا لزين سبونسور، نطالبوا لاكوتي أي واحد، نطالبوا ليزونتربرونور، نطالبوا أي واحد باستطاعته أن يخلص هذا الشخص من معاناته أن يتقدم، وأجر الله على الجميع. في الحقيقة هذا للعلم أنه متزوج ومعيل لأسرة، وحاليا وضعه الحالي أصبح سعيا صعبا للغاية للتكفل بأسرته التي هي أيضا تقاسمه هذه المعاناة، بالإضافة إلى أن اتصالاته بالمسؤولين حتى للحصول على رخصة لجمع تبرعات بعد بالفشل. وعليه فعنوان هذا الشخص معروف، صديقي بن يطو
من بلدية حسي بحبح بحي بوعافية من ذوي الاحتياجات الخاصة تعرض إلى حادث مرور، يطلب الإعانة من الجميع ممن استطاع، ممن قدره الله على ذلك، والله المعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.